السلام عليكم. الوغ اليوم بغيت نهضر على لا فيديو ديال نهيد رشاد، لي 3 فيديو نتاع نهيد رشاد. اخر وحده درتها على لو سيستيم دو فالور على ان كوبل اللي جا عندها. صراحه تصدمت زعما صافي ان بون مومون ما عشتش في المغرب. مي فين وصلنا؟ فين وصلتوا؟ ها العار اويلي. واش وحده لا قتلتني وحده مكومونطيا je ne suis pas d'accord. واخا الحاجه tu n'es pas d'accord قولي لنا علاش tu n'es pas d'accord. d'accord. شنو ما فهمتيش باسكو سورمون كو الا كنتي tu n'es pas d'accord ça veut dire que شي حاجه ما فهمتيهاش ولا شي حاجه ما موافقاش مع داكشي اللي انت كتامني به. دونك عاودي لنا شنو انت ما كتامنيش به. لي لا نهضر على لا فيديو الاولى اللي كانت دارت على على سراق الزيت وقال ديال الاولى. المهم ما عقلتش على الترتيب. لا لينيرجي فيمينين ولينيرجي ماسكولين. ثقافه عظيمه اللي عند داك السيده اللي سميتها نهيد رشاد. جوست بور فو دير elle a été formée في de grandes écoles اللي فريمون ça se remet pas en question. d'accord. ماشي كنقول بانها زعما سي كيكان كون بو با remettre en question. لا سي با il n'est pas là زعما l'objectif نتاع هضرتي. مي اللي بغيت نقول سي كو elle a été formée ماشي شي وحده كانت ناعسه فقط قالت لك السلام عليكم انا كوتش. سي با سا. داكوغ. هادي واحد. جوج. لي زيكزامبل اللي كانت كتجيب دي زيكزامبل ديال لا سيتوياسيون. كتعطيكم اي سيتوياسيون كونكريت. هي با بلو سامبل كان اكزامبل بور اكسبليكي ان كور. فعوض ما تجلس هي تشرح لكم في لا تيوري نتاع لينيرجي ماسكولين ولينيرجي فيمينين وها كيفاش المراه كتعامل وها كيفاش الراجل كيتعامل وتاخذ ساعتين ديال الهضره. Elle le résume. 5 minutes, ça demande beaucoup d'efforts et beaucoup de créativité de créer de telles histoires. Donc ça, si on dit qu'elle les crée. Il y a des fois que ce sont des histoires de ses clients. Il est où le problème? Sachant que j'ai lu un commentaire, اللي وحده كتقول لها ولا واحد je m'en souviens plus كتقول لها يحسن عوان ses clients كتعاود خباراتهم كاملين. alors premièrement ملي كنكونوا كوتش ولا بسي ولا نيمبورط كي واخا كنهضروا على نو كليون انت باش غتعرفي اين واحد فيهم اين واحد في مي كليون. دونك لا كلوز دو كونفيدونسياليتي اي لي ريسبكتي. ما غتعرفيش اين واحد ما عندك معاه حتى شي علاقه واخا تكون عندك معاه علاقه tu vas pas le découvrir parce que souvent elle va pas donner tous les détails. Elle donne un exemple que tout le monde pourrait donner. انا تقتل زراق الزيت. شحال من وحده فينا كتقتل سراق الزيت. شحال من وحده فينا كتخرج الزبل alors que c'est pas un truc pour femme mais كنديروها في المغرب. شحال من وحده فينا كتخرج تهز القفه وتقدا. انا جو نو دي با. شوف جو سي المعيور اللي غيوصلني على هاد لا فيديو وبيني وبينكم قولوا اللي بغيتو فريمون. ça passe au-dessus parce que je sais ce que je défends, j'ai un système de valeurs que je défends et je vais toujours le défendre. Je défends la femme marocaine لواحد الدرجه ما كتصورش et je la respecte. كنحترمها بزاف وكنبغيها بزاف وغادي ندافع عليها حياتي كامله لا فام ماروكان et حتى لي زوم ماروكان ماشي حيتاش زعما شي قل من شي ولا شي حسن من شي. mais la femme marocaine elle a été abusée pendant des années. J'ai lu aussi, je fais des commentaires sur les vidéos parce que عييت نجاوب. mais à un moment donné je me suis dit la baraka ça fait عييت نبقى نجاوب شحال قدني. لقيت وحده كاتبه جدودنا وجداتنا كانوا كيتزوجوا كان الزواج 100% ناجح. منين جاه 100% ناجح؟ في ليماج سوسيال حدا الناس ولكن في قاع الدار ما كاين والو. اسكو جداتك elle était heureuse؟ اسكو جداك il était heureux؟ شحال من مره كانوا كيدابزوا في النهار؟ شحال من مره كانوا كينوضوا النقاشات في النهار؟ اسكو vous êtes posé كاع هاد لي كيسيون؟ ما كنهضروش على انهم بقاو مع بعضياتهم. شوف لو فيت نتا ان ان كوبل انصامبل ça veut pas dire qu'il est réussi. ça veut juste dire que واحد جايه فيه الدقه وشد فمو ساكت. هادشي اللي كاين. وهذاك اللي جايه فيه الدقه وشد فمو ساكت منكدها يا اما على طاسيلته هو اما على عائله امها وعائله اما على عائلتها اما على ولادها يا اما على في خدمتها. المهم يا ان دومين دو سا في اللي واكله فيه الدق. et tout ça parce que on prend pas le temps قبل لا ما تتزوجي وقبل سيدي ما تتزوج on prend pas le temps نقول ليه اجي انت ولا اجي انت
qu'est-ce qui est important pour toi dans la vie شنو هما أولوياتك وشنو هي أولوياتك شنو هي الحاجة اللي انت اليوم tu as décidé que c'est ce que tu veux dans ta vie شنو هي الحاجه اللي انت اليوم كتهضري اللي انت باغيه اللي ما يمكنلكش تخلي عليها في حياتك شنو هي الحاجه اللي انت كديري كلشي باش ما توصلي لهاش باغ اكزومبل اون فام كي اللي خدامه sûrement اون فام اللي خدامه كنهضر انديبوندونت اوتونوم دارت قرايتها عندها ان نيفو انتيليكتويل كي اسي او وخدمات ما كنهضرش على كاع لي فام جو reviens le dire كنهضر على واحد لا بارتي نتاع العيالات اللي واصلين لان نيفو دو ليبرتي كي ان بو او غتجي عندها انت غتقول لها جلسي في الدار لبسي هكا ما تلبسيش هكا ما غتسافريش ما غتخرجيش ما غتدرجيش غتقول لك الله يهنيك من الاخر علاش ماشي حيتاش ما كتبغيكش mais حيتاش tout simplement في son système de valeurs sa liberté c'est la priorité ما يمكنش ما تحيد لهاش سا بريوريتي مي الا حيدتيها لها راك الا صبرت وحيدتيها لها وتزوجات بك وقالت لك واخا امين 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 هذاك امين باش تتزوج وتسمى حتى هي تزوجات وما يبقاش داك الزن ديال الوالدين على راسها وقتاش غتزوجي وقتاش غتزوجي وقتاش غتزوجي وقتاش غتزوجي ونهار غادي تتزوج ودير ولد ولا جوج وهذاك لو سيستيم دو فالور يبقى باسكو سا بو شونجي ان سيستيم دو فالور سا شونج افيك لي زاني بعد 5 سنين 10 سنين اون ني بلو لي ميم كتبدل كنتعلموا حوايج اخرين اون دوطر اكسبيريونس اون دوطر بريوريتي دون لا في سوات الى تبدل راه فوالا سي بون صبرات ولكن سي دوفونو سان سيستيم دو فالور سوات الى شافت راسها بان داكشي داك ما مسلكهاش كتطلب الطلاق اي سي بور سا علاش ان فرانس ديجا يا ان كوبل سور دو كي ديفورس en Tunisie pareil في المغرب on y est prêt ما عرفاش لي statistiques mais on y est prêt je pense راحنا قرابين حتى حنا بلي 50% دونك هادشي اللي كتقول لكم هادشي اللي قالت ناهد رشاد et moi je la respecte profondément هذيك السيده parce que elle a une histoire elle a une grande histoire elle vous a raconté son histoire ce qui était d'une grande vulnérabilité ou زعما je lui envoie vraiment un grand salut من هنايا سي كو هذيك السيده منين قالت منين جبدات داك لي كلي اللي عطات سي دو لا جينيروزيتي باسكو هي راه خلصت الفلوس باش elle les a apprises غير باش نتفقوا elle a payé de l'argent pour avoir les informations qu'elle a donc le fait انها جات وعاودتهم لكم كم سا وعطاتهم لكم avec un grand cœur et avec de l'amour ارحم بها الوالدين غير un peu de compassion غير رأفة ماشي العالم نايض داير الهايله لا ياك لاباس مالكم هي تا مالكم بشويه عليكم بشويه عليكم غير نتصنتوا لها مزيان اون اسي دو كومبروندر المثل اللي هي عطات نفهموا في اين اطار عطاتو ونتصنتوا ماشي حنا جايين بان بريجوجمون من الاول داخل هذيك السيده غتعاود نامبورط كوا ولا غتعاود دو بلا بلا خلاها واحد زعما المهم هادشي هذا زعما الصراحه سا مي ان بو hors de moi parce que je me suis dit Maghreb c'est un pays qui est magnifique عندنا vraiment des capacités et un potentiel qui est immense وحاصلين في التخربيق حاصلين لا والعيالات رجعوا تابعين الفلوس لا الرجال رجعوا تابعين العيالات لا سيدي رحنا كل واحد فينا تابع سون سيستيم دو فالور كو فو سويي سوا تكونوا واعيين به ولا ما واعيينش به راكم تابعين ان سيستيم دو فالور اما هذوك المبادئ نتاعكم راكم عارفين شنو هما المبادئ نتاعكم وعارفين شنو هما الاولويات نتاعكم اما راكم ما عارفيناش ولا كنتم ما عارفيناش في كلتا الحالتين راكم تابعين ان سيستيم دو فالور فوالا نوطي لو فشي قنت كتبوها في يديكم كتبوها في تليفوناتكم كتبوها في الحيط علقوها ديروا اللي بغيتو ما راكم تابعين ان سيستيم دو فالور وتابعين ان سيستيم دو بريوريتي كاملين بينا تابعينه chacun a sa priorité. Donc voilà, le message, c'était vraiment pour vous dire que donnez-vous le temps de comprendre et d'écouter activement ce qu'une personne vient vous raconter. راه ما جاياش بنيه قبيحه pour détruire le monde ولا هذه باغا تطلق كل شيء ولا هذه باغيه تفرق عباد الله ولا هذه جايه كتعاود علينا داكشي اللي تعلماته في قنت اخر ولا جايه كتعيق علينا بلا لي بريجوجي ولفنا في المغرب لي بريجوجي وما كنهضرش على كل شيء كنعاودها ونقولها دون ما فيديو ما كنهضرش على كل شيء كنهضر على الناس اللي داخله بدي بريجوجي وداخله بان جوجمون اللي ما عندوش د لا باز دونك فوالا سيتي سا ما فيديو كانت معكم مروه
je suis coach aussi, je suis coach de couple et c'est pour ça que vraiment, les catégories Nahid Rachad, elle a tout à fait raison parce que j'accompagne des couples داخل وخارج المغرب et j'ai découvert que le premier problème ديال هاد les couples هادو كاملين زعما le premier problème enfin les top parmi les top 5 ديال les problèmes c'est le système de valeurs quand on a un conflit في المبادئ نتاعنا ما كيكونش عندنا كاملين لا ميم كارت دو موند ويمكنش تكون عندنا كاملين لا ميم كارت دو موند مي على الاقل تكون عندنا كاملين لو ميم نور ماشي لو نور نتاعي هو لو سود نتاعو باسكو الا كان لو نور ديالي هو لو سود نتاعو ما كفى بالله زعما راه غيجي ان مومون دوني غادي يوقع الطلاق et tout ça c'est pour prévenir الطلاق راه كتقولها بنيه اننا on va prévenir الطلاق وباش ان وليداتنا يترباو في عائله كي équilibrée et qui est saine متوازنه فين ان لي دو بارون كاينين هادشي علاش ماشي زعما حيتاش ما نعرف je connais انا ما داخلاش في الريوس نتاع عباد الله je sais pas ce que vous pensez mais je pense que l'intention ديال ناهيد c'était ça je connais pas je n'ai rien à gagner مور ناهيد اللي كيقول حقام صيفطاني ولا je sais pas quoi ce n'est pas le cas كنهضر فريمون لان حرقني قلبي على المغرب clairement voilà je vous envoie plein d'amour كنقول لكم تهلاو في راسكم à très bientôt, peut-être dans une nouvelle vidéo, Inch'Allah. Les qui sont sur Paris et qui sont en train de voir et qui me regardent, j'ai un atelier spécial rupture amoureuse. Si vous voulez assister, vous serez les bienvenus. Si vous voulez aussi vous abonner à ma chaîne YouTube, vous serez aussi les bienvenus. Et personne n'est obligé de faire quoi que ce soit. Voilà, je vous envoie plein d'amour, plein de bisous. Prenez bien soin de vous. Talla fraskom et à très très bientôt. Ciao, ciao.